السلام عليكم، azul، bonjour. Donc اليوم راح ندير لكم un petit topo على les anciens combattants concernant la mémoire des hommes. Donc قداش مرة راهم يقولوا باللي celui qui a été ancien combattant, il est automatiquement français. هذاك تاع il est automatiquement français, oui, c'est vrai. Tous les Algériens étaient français avant 1962. Avant le 1er janvier 63, toute l'Algérie était française. Mais il faut simplement تعرفوا باللي il faut distinguer ça de deux manières différentes. كاين les Français musulmans qui étaient soumis au statut de droit local, وكاين les Français, ce qu'on appelle les citoyens français, اللي عندهم ce qu'on appelle le statut de Français de droit commun. Donc, فرنسا عطات لهم الجنسية par le décret de Crémieux ou le Senatus Consul, ce qui fait que les Algériens تاع الوقت هذاك, c'était pas des Algériens, ils étaient français. Donc كان قداش واحد يعني اللي اتصلوا بينا حنا، واش يقولوا؟ هم يقولوا باللي حنا رانا لقينا الاسامي تاع والدينا في le journal officiel. Le journal officiel, c'est quoi? Le journal officiel تلقاو فيه les décrets. بصح les décrets اللي تلقاوهم في le journal officiel, كاين ce qu'on appelle les décrets de naturalisation, كاين les décrets تاع ce qu'on appelle bulletin officiel du gouvernement général de l'Algérie. Nous allons passer en revue les différentes formes de décrets. Bon, mémoire des hommes. La mémoire des hommes, واش تلقاو فيها؟ تلقاو فيها la liste تاع الناس اللي شاركوا في الحرب العالمي الأول، الثاني، اللي شاركوا في l'Indochine، اللي شاركوا بين 54 و 62, ce qu'on appelle la question des harkis. En général, ceux qui ont participé et collaboré avec l'armée française. بصح باش ما يخلطولكمش الحسابات، دركا l'extrait de service وحده باش يعني تجيب la preuve بلي عنده الجنسيه, c'est pas suffisant. باش انسان تكونوا عارفين بلي est-ce que عنده الجنسيه ولا ما عندوش, c'est clair et net. عندكم au choix trois formules. La première formule, يكون الانسان هذا قبل 59، عام 1959، يروح devant un tribunal algérien. هذاك الوقت les juges de paix, c'était des Français, ويطلب الحقوق تاع ce qu'on appelle le vrai français. باش يطلب الحقوق تاعو لازم له un jugement d'admission. كون ما يكونش عنده jugement d'admission، واش المعنى تاعها؟ Soit يكون civil, soit يكون militaire. كي ما يكونش عنده jugement d'admission, ça veut dire باقي français musulman de droit civil local. Les Français musulmans de droit civil local, en 62، كي استقلت الجزائر، عطاو لهم الاختيار بين soit يدير une déclaration recognitive، وعطاو لهم وقت بين 62 و 67، و la déclaration هذه تندار في فرنسا. اللي دارها هاو il n'a pas perdu ce qu'on appelle sa nationalité. اللي ما دارهاش، ما دارش الاعتراف تاع la nationalité française، هذاك automatiquement il est devenu automatiquement algérien. خاطر ما قبل 63 ما كانش الجزائري, c'était la France, c'était ce qu'on appelle l'époque des Français musulmans. هذه الاولى. Donc جماعه les anciens militaires اللي عندهم les décrets de naturalisation ولا اللي عندهم les jugements d'admission، هذوك التفتيش تاعهم يتندار قبل 59، 1959. بزاف جماعه اللي راهم يتصلوا بينا يقولوا لنا voilà، انا عندي جدي كان في الحرب، نفتش على ال décret تاعو. بصح لازم انت تعلم باللي باش تروح تفتش على ال décret، ال décret ما يتمدش automatiquement. Même نقول لكم على ce qu'on appelle la loi Jonnard تاع جماعه اللي شاركوا بين 1914 1918. هاد الناس هادو داروا لهم ce qu'on appelle un décret spécial ليهم. L'ordonnance du ministre de l'époque, c'était monsieur Jonnart. Jonnart قال لهم voilà. En remerciement des services rendus à la France. الانسان اللي يحتاج باش يتحصل على ce qu'on appelle الحقوق تاع les citoyens français de la métropole، هاد la procédure هادي كانت تندار sur proposition du ministre de la guerre. كان le chef de corps تاع العسكري هذا اللي يحب يولي français لازم يدير الطلب تاعو، كون ما يديرش الطلب تاعو ما يمدوهالوش اوتوماتيك. يعني الراجل مريح لاباس به من الناس تاع militaire، ويجيو عنده بالفم هكاك يقولوا له: c'est bon, tu es français avec les droits des citoyens français. هذه ما كانش منها، هذه دعايه مديرينهم les faux bureaux، مديرينهم هادو ce qu'on appelle les escrocs de tous bords. هادو كل باش يطمعوكم، يقول لك لا لا، يكون. راني سمعت في قداش من خطره، قداش يعني الناس اللي راهم دايرين les lives وكلش يهضروا على les Français musulmans، يقولوا بلي les Français musulmans عندهم les décrets. C'est pas vrai، هذه راهي كذبه، قاعدين يصيدوا فيكم. مالا اليوم la vidéo على واش درناها؟ درناها على التركيز تاع la recherche. بزاف الناس اللي راهم يفتشوا على الاثار تاع والديهم، est-ce que عنده ال décret ولا ما عندوش؟ Bon, c'est simple. Pour les recherches de décret عندكم plusieurs manières. عندنا مثلا فيلاي، donc جماعه كي يروحوا للفيلاي يقول لك انا راني لقيت الاسم تاع ماليه في فيلاي، بصح واش عندهم فيلاي؟ ها واش عندهم باش ما تغلطوش. فيلاي عندهم les actes de naissance، عندهم les actes de mariage، les actes de décès، les recensements، les naturalisations. Donc كي تروحوا ديروا نتوما التفتيش تاعكم، كي تلقاو الاسم تاعو fait militaire، ça ne veut pas dire qu'il est français. كي تروحوا la carrière et vie civile تلقاو الاسم تاعو ما عندها حتى معنى. حنا كي نحبوا نديرو التفتيش نديكوشيو هادو الكل، voilà. ها nature واش نخليو؟ نخليو مع هذا naturalisation. Naturalisation تحط الاسم تاع le parent تاعك، نقولوا مثلا محمد مع avec deux، voilà، ونديرو التفتيش. Voilà، هاو قاعد يبعث يدير في التفتيش، aucun résultat. Donc nous n'avons pas de Mohamed qui soit naturalisé. Nous allons prendre par exemple Aït. Aït لازم نلقاو. Donc هذه منطقة الجزائر، نديرو البحث naturalisation. Bon, contient le nom, pertinence, nom, prénom. Donc nous allons réinitialiser les filtres. واش راح نلقاو؟ Merci de patienter quelques secondes. Bon, عندنا قاسي سيلا سليمان، عندنا قداش محمد رمضان، et cetera et cetera. هادو كل mais كي تلقاو الاسامي هذا تبعثوا لنا، تقول لنا مثلا راني لقيت قداش محمد مسعود mort pour la France de la Première Guerre mondiale. كي تلقاو الاسم هذا يبقاو جماعه يبلعطوا فيكم، يقول لك c'est bon مادام مسجل هنا وعنده décret ومنا وما نعرف واش وكل شو، يبقاو يبعثوكم في les fausses pistes. Donc يقول لك liste des militaires décédés avec la mention mort pour la France. Donc هاد الناس هادو نتوما كي يديروا لكم les listes soit en ligne في تيك توك ولا في الفيسبوك ولا في يوتيوب، ولا يقول لكم احنا عندنا les listes وكلش من هنا، ويروح يحط لك la liste des militaires algériens اللي شاركوا مع فرنسا، ça ne veut rien dire. هذه يسموها c'est une escroquerie. هو في الحق كي يحطوا لك les listes، يحطوا لك les listes تاع الناس اللي داو الجنسيه، la liste des naturalisés français. هذه هي la liste اللي لازم تركزوا عليها. كي يجيبوا لكم les listes تاع جماعه اللي عندهم la Légion d'honneur ولا عنده la croix de guerre ولا عنده نقولوا مثلا ورقه باللي يشكروا فيه وكلش، ça n'a rien à voir مع la naturalisation. واش بيكم نتوما؟ Donc واش ولاو يديروا هاد les escrocs هادو؟ يروحوا يجيبوا les listes تاع les prisonniers، تاع الناس اللي كانوا في الحبوسات تاع الالمان وتاع فرنسا، ويجيب لكم la liste des militaires، soit يكون appelé ولا يكون engagé ولا يكون rappelé، يحط لكم لاسامي ويقول لكم voilà هاد الناس هادو كل عندهم الجنسيه. هذه ثاني c'est une arnaque، هذه ما كاينش منها. ناس اللي يحوسوا. Les décrets de naturalisation موجودين، كاينه 7000 على مستوى الجزائر. حنا نعرفوا يعني الناس اللي راهم يديروا التفتيش صح صح، كاين، ما كانش ما كانش. ما يبقاش يدور يدور يدور، يقول لك استنى درك نشوف لك منا وكلش من هنا. وعلى واش بغينا نحكيو اليوم؟ بغينا نحكيو على الناس اللي يحلوا في فمهم. من نهار وين الناس اللي راهم يخدموا معنا، on a publié des listes de personnes qui sont publiées au journal officiel. Ça veut dire بلي le décret حنا كي نديروه en ligne، automatiquement تلقى الاسم تاع بن عمك هذاك. كي تلقى الاسم تاع بن عمك هذاك، واش دير؟ كي يقول لك الانسان انا عندي ال décret تاعو، ما تتبعوش. نقول لكم il faut faire très très attention، خاطر باش كثروا عليها les escroqueries. انت واش دير؟ قال خويا لقيت لي ال décret تاعي، معليش ن déplacer نجيك، ماذا بيك جبدهولي en ligne وانا نتفرج. وكي تجبدهولي، جبدهولي من le site officiel، ما تخليهش يروح يخدم لك ورقة بالميكرو تاعو ولا بالفوتوشوب وكلش، يروح يمحي الاسامي تاع كاش واحد ويحط لك فيها numéro décret وكذا وكذا، ومن بعد مع الاخر يقول لك اروح اني لقيت لك ال décret تاعك. هذه الاولى. ثاني حاجه، هاد les escrocs هادو واش ولاو يديروا؟ عندهم ce qu'on appelle les rabatteurs. Les rabatteurs هادو عندهم صحابهم 10 ولا 15 ولا 20 واحد، يتصلوا بهم، قال خويا شوف كاش ما تلقى لي جماعة اللي راهم يفتشوا على les décrets. كي تلقى لي واحد، انا الحق تاعي انا اعطي لي 10 ملايين، فوق ال10 ملايين راهي ليك. Donc ce qui fait الانسان هذا اللي راح يتصل بك، سواء يكون من الفاميله تاعك ولا يكون صاحبك كلش، هما ال défaut اللي فيه في الجزائريين ما عندهمش هذيك الحشمه. حتى ولو كان تكون انت صاحبه يحوس يتاجر فيك. لا كان الاخر l'escroc هذاك طالب 10 ملايين في ال décret تاعو، راح يقول لك هو 15، سما شغل c'est un intermédiaire. كي تولي انت تهضر معاه تقول له خويا، يحول، سما راح يحاول باش يقنعك باللي ال décret تاعك هو صحيح. يقول لك سبحان الله، هذاك روح البيرو، انسان ناس مليح ومعروف، écrivain public قديم وما نعرف واش وكلش، باش يبلعطك. رانا كشفنا واحد ça fait pas longtemps، كان راح الجماعة باع لهم un décret ب 15 مليون. كي باع لهم ال décret، ال décret هذاك الحمد لله فات على يدي. جاو عندي قالوا لي انا شرينا un décret، ماذا بيك دير لنا l'authentification. كي بعثوا لي الورقة تاعهم، مع طليت عليها، درت une petite vérification، قلت لهم ال décret تاعكم il est faux. قالوا لي سبحان الله، جبناه من عندي انسان confiance وما كانش مشاكل ومن الفاميله وكلش. قلت لهم هذا تاع اللي تقولوا confiance وفاميله، هذا ما على بالوش بكم خلاص. ان شاء الله كنت ريب دارك لقى خرده، يعرف un escroc يبيع les décrets، حب هو يتاجر فيكم. لكان طلب عليكم 15 مليون، عرفوا باللي هو ودا فيها 5 ملايين قهوه، ويزيد يحلف ويقول باللي ال décret هذا صحيح. حنا واش لقينا؟ لقينا باللي ال décret كي درنا التفتيش في ال calendrier، كاش décret يخرج بالحد؟ Ça n'existe pas. Donc les escrocs اخي وجوههم صحاح. واش راح يقولوا لك؟ راح يقولوا لك لا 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 لا، في هذاك الوقت، في وقت الحرب، كانت فرنسا تخدم بالحد. هذه ثاني راهي كذبه، c'est archi faux. درك احنا نجيبوا لكم معلومات صحاح. روحوا les jours كي يقول لك بالحد فرنسا تخدم، c'est simple، عندك ال moteur de recherche تاع جوجل، روح لجوجل وحط وجبد ال calendrier في وقت الحرب بين 1939 حتى ل 45. درك تلقى dimanche c'est un jour férié، ان شاء الله يكون 50e guerre mondiale. الحد c'est un jour، le samedi dimanche c'est un jour férié. Donc كي يعطيو لك un décret وتلقى فيه naturalisé par décret بالحد، هاو باين باللي c'est un faux. يا اخي 1942، قال له الاخر ما قريتش مليح، هاي 1943. اخي درت لكم عليها قبل une vidéo. وجوههم صحاح، يعني ما يخافوش. Donc نتوما كي تلقاو journal officiel هكاك loi décret، les décrets هادو. موش غير تاع la naturalisation. كاين la liste des militaires تلقاوها لهنا في ال journal officiel, mais ça ne veut pas dire qu'il est français. Donc جماعه يجبدوا لكم من هنا ويجي يحط لك هاو الاسم تاع بن عمك. هذا يقولوا له ça s'appelle du تبلعيط. كي تلقى الاسم تاع بن عمك في الورقه, ça ne veut pas dire باللي il est date, etc. Recherche avancée. Bon, la connexion راهي شويه ضعيفه اليوم، ما نعرفوش بيها. Bon, نقزو لهادي. Voilà, journal officiel. كي تلقى الاسم تاع بن عمك لهنا تقول ça y est, c'est bon, اني لقيت décret تاعو. Non, لازم يكون un décret de naturalisation signé par le président de la République. Bon, كيما لهنا واش يقول؟ Loi numéro 58 1129 du 18 novembre portant application à l'Algérie et que ta, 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 les conditions d'application à l'Algérie de la loi du 8 avril 1936 sur la naturalisation de l'électricité et du gaz. هذه واش دخلها naturalisation تاع l'électricité والغاز؟ يا اخي دارها بومدين في 1974، دار il a nationalisé ce qu'on appelle les hydrocarbures. Donc il faut pas تخلطوا وتقول له ça y est, اني لقيت un décret. عندنا خبر مكتوب لهنا décret، بصح décret تاع التجنيس وحده. عندكم لهنا ثاني, attendez voir. Bon, journal officiel. Bon, كاين اللي يروحوا، معليش، تقدر تلقى le décret naturalisation، بصح التفتيش تاعو مش ساهل. التفتيش تاعو يتندار بالعام، وكي تروح دير التفتيش بالعام، العام هو فيه 12 شهر، وكل شهر فيه 30 يوم، وفي 30 يوم هذوك فيهم 25 اللي تخدم فيهم فرنسا، الباقي c'est des jours fériés. Donc كي تروح انت تفتش على ال décret، يحسب انت le décret de naturalisation باش تلقاه لازم تفتش بالنهار. وعندكم خبر باللي العام فيه 365 jours، وكي ما يكونش عندك le numéro du décret تسمى راح دير التفتيش نهار بعد نهار. اي راهي خدمه عظيمه, c'est très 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 fatigant. Donc انسان اللي يدير لك la recherche هكا نهار بعد نهار، احسبوا باللي كل نهار فيه بالتقريب 7000 صفحه، وتبقى تعقب فيهم بالواحد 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 لعل تلقى الاسم تاع بن عمك هذاك. كي ما تلقاش في النهار تاع اليوم، تروح ل deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, et ainsi de suite. باش تفتش عام برك لازم لك نهار خدمه. Donc الانسان كي يدير التفتيش تاعو sur une période de 30 ans, période de 30 ans فيها شهر خدمه. Donc كاين ناس اللي يجوا يقول لك اخويا هاك شوف لي هاد الاسم هذا كاين ولا ما كاينش. ما يقدرش. كاش ما لقيتو نتوما واحد يقول لك oui, d'accord اخويا، ما كان حتى مشكل، يقفل ال portable تاعو، يقفل اموره من هنا، ويبقى من 8 تاع الصباح حتى ل 8 تاع العشيه باش هكا مده شهر كامل. ومع الاخر كي يكمل خدمته 30 نهار وهو يتعب يتعب يتعب، مع الاخر انت تجي تقول له يرحم والديك خويا. Non, كاين ناس اللي متخصصين في هذا الشيء هذا. تفتيشه مش ساهل، هاو يطلب في حقه وما كان حتى مشكل. دركا la vidéo هذه على واش درناها؟ درناها على الناس اللي يبلاكيو، يعني les escrocs. Les escrocs هادو هما اللي راهم يبلاكيو بزاف، خاطر ما شوان يلقاو une page تخدم قد قد وكلش تاعها منظم، و كيما قال واحد avec des prix يعني compétitifs. تسمى الانسان اللي يدير التفتيش ما ينظرش ويجيب جواب رسمي. هادو ça les arrange pas, les arnaqueurs هادو. ماذا بيهم تتلقاو كلش تاعهم باقي مغمض. Donc voilà, عندكم le catalogue général، عندكم, attendez voir. Bon, pour retrouver un décret de naturalisation, il convient de faire la recherche de trois grandes périodes. عندكم قبل 1900، عندكم من 1900 حتى 79، وعندكم بعد 79. عندكم ثاني لهنا. Bon, هذه تاع الجزائر، هذه c'est la bibliothèque virtuelle de l'université تاع العاصمه. انسان اللي يفتش على le décret تاع جدو ولا تاع باباه. C'est pas la peine تروح لبير خادم. واش داك البير خادم؟ بير خادم عندنا خبر لا كاين يقول لك ما كاش. تروح لل site تاع بير خادم دائما تلقاه مقفول. عندكم la bibliothèque virtuelle de l'université d'Alger. اللي ساكن في العاصمه يروح لتما، كاش ما يلقى واحد يخدم لتما في الجامعه، قال لك اخويا نحتاج باش ندير التفتيش، est-ce que ال décret تاع جدي كاين عندكم في numérisé ولا لا؟ هو يدير لك تفتيش في البلاصه، تعطي له حقه تاع حق التفتيش، ساعه ولا 2 سوايع وكلش، puisque ما عندهم les listes alphabétiques، وانت تهنيت وما تروحش عند جماعه يخدموا لك les faux décrets تاع بجايه وتاع تيزي وزو وتاع الاخر، يجيب لك ورقه قديمه تاع كاش واحد عنده la nationalité، يفاسي الاسم تاع السيد هذاك ويحط فيه الاسم تاع بن عمك ويقول لك c'est bon، اني لقيت لك ال décret. C'est pas comme ça que ça marche. Bon, ما عندكم ثاني lien تاع les Algériens de la Première Guerre mondiale، ويحكيو لهنا شكون اللي استفاد بالجنسيه ولا لا. عندكم ثاني Morts pour la France, Première Guerre mondiale. يقول لك مادام باش تفهموا حاجه، un Français musulman ما عندوش le droit commun، هذه الاولى. ثاني حاجه، كي يموت او يموت Français musulman، ما يموتش Français de droit commun. بزاف جماعه اللي غالطين، يقول لك voilà، مادام جدي مات في الجيش قبل ما تسقل الجزائر، تسمى ما ودرش الجنسيه تاعو. C'est pas vrai، هادي c'est faux. باش ما يودرش الجنسيه تاعو لازم له un jugement d'admission او un décret de naturalisation. بقات المرحله الاخرى، نحكيو على اللي حركي. دركا بزاف جماعه اللي كانوا عندهم مواليهم c'était des harkis، خدموا مع فرنسا بين 54 حتى ل 62. دركا يقول لك فتش لي على ال décret تاعو. Les harkis ما عندهمش décret. Les harkis عندهم ce qu'on appelle une déclaration recognitive de la nationalité française. هاد la déclaration هادي وين تندار؟ تندار في فرنسا، ما يقدرش يديرها في الجزائر، يديرها في فرنسا. عطاوهم وقت من 62 حتى ل 67. اللي دار la déclaration تاعو، automatiquement عنده un dossier. ال dossier تاعو وين يلقاه؟ يلقاه في la sous-direction de l'accès à la nationalité française. Bon، بالنسبه للانسان اللي ما عنده حتى معلومات، يقول لك انا جدي مشى لفرنسا بعد 62 وما بان عليه حتى خبر، رانا شكينا فيه باللي عنده الجنسيه. سبحان الله، شكيتو فيه، ce n'est pas une garantie. كي تروح للانسان تقول له، تكلفو، تقول له ماذا بيك جبت لي ال décret تاع جدي حركيه هذا، موش راح يخلقه لك هو، يقول لك كاين بالسيف ولا. مادام انت ما عندكش البيان، هو راح يخدم لك خدمه كما قال كان travail juridique، راح يتصل ب la sous-direction باش يجاوبوه. في حالته ما يجاوبوهش، يولي يتصل ب la CADA، والورقه تاع كي تكون موجوده وتعود على يد un avocat يجبدها لك، هذه كنت تهني. بس على كان نرجعوا له، خاطر هما ما يتمسخروش مع les avocats، يخدموا قد قد. كي يشوفوا c'est un avocat qui s'occupe de ça، يوليو يقولوا له الورقه كاين بس ما نمدوها لكش. هذيك الساعه لازم تطعن، تفوت devant une commission باش يعطيو لك الحقوق تاعك كي تعود انت ayant droit، ويبعثوا لك الورقه تاعك على يد القنصليه. باش تشوفوا يعني الخدمه هذه ماهيش سهله. Donc بالنسبه اللي حركي اللي يفتش على le décret، c'est pas la peine تروحوا les listes هذوك، لازم له الورقه تاعك راهي في فرنسا خويا، ما كانش في الجزائر، متفاهمين؟ Après 62 كلش في فرنسا. Voilà، هذه هي. يعني باش pour résumer le tout، كاين جماعه اللي راهم يحكيو على les décrets، على التفتيش تاع les décrets، يقول لك راهم c'est gratuit، راهم موجودين gratuitement. هادو اللي قاعدين يحلوا في فمهم، هاد les clochards هادو، هاد الشياتين هادوك اللي قاعدين يغلطوا في الناس ويبيعوا لهم في les faux décrets، نقول له اخويا كي عاد كاينه en ligne كيما راك تقول انت، بينها، اجبدهم انت وحطهم en ligne مادام راك تحل في فمك. هذه الله غالب عليهم. سمعت دركا كيما نقول كي انسان كي ما يلقاش واش يهضر، يهضر في الزهر. Les décrets هادو لو كان جاو موجودين en ligne و gratuits. والتفتيش تاعهم ساهل. خلاص كل واحد يدير la recherche لروحو. Comprenez ce que je veux dire? Donc, il ne faut pas تسمعوا لهاد الناس هادو les porteurs de mauvaises nouvelles. الجزائريين تاعنا اي منطقه، سواء يكون منطقة القبائل ولا منطقة الشاويه ولا منطقة وهران ولا منطقة تاع الصحراء وكلش، فيهم المليح وفيهم اللي ماهمش ملاح. هاد الناس هادو اللي راهم يحلوا في فمهم ويقول لك ال décret il est gratuit، علاش راك تخدم بالصوارد؟ قولوا لي نتوما كي تعود دير التفتيش تاع ال décret راح نديرونجيو الراجل يبقى يفتش لك في مدة 20 سنة، وكل عام فيه 365 يوم، وفيها لا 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 فيها des listes، يقعد يفسد في عينيه النهار كامل وهو يدير لك في التفتيش، يفتش يفتش يفتش. سبحان الله، زيد بزياده، انا نعرف جماعة اللي راهم يخدموا les recherches صح، كي يدير لك la recherche يدير لك une recherche موافقه، ما يطلبش عليك المستحيل. يقول لك انا خويا ندير لك التفتيش، وزيد بزيادة ال décret كي يلقاه، لا كان سيد دار لك تفتيش وخلصتوا على التفتيش، بعد ساعة يقول لك اني درت لك التفتيش واني لقيت لك، بصح يولي يدير لك ال chantage، يقول لك لقيت ال décret بصح لازم تخلصني عليه. Attention، راهم 99% يقول لك ال décret هذاك قادر يكون faux. Donc الناس هذو اللي راهم يديروا في les recherches، كي تتاكد باللي الورقة تاعك راهي صحيحه، نهار تحرك روحك وتروح عند السيد هذا باش يعطي لك ال décret تاعك، ما تقبلش عليه الورقة مباشره. لازم تخش عنده في البيرو، يكونيكتي روحو للانترنت ويبدا معاك وتدي معاه معاك. لكن انت ما تعرفش الانترنت، تدي معاك واحد اللي يعرف الامور هادو باش ما يكلحكمش، يدير لكم في التفتيش في الزهر ولا يكون خدم une page خاطر ما كاين الناس اللي مديرين des sites ويدخلوا فيها les faux décrets، ومن بعد يعيط لك يقول لك ارواح اني لقيت décret تاعك في الانترنت. Alors il faut faire très très attention. نتهلاو في رواحكم والسلام عليكم. Et je vous souhaite à tous bonne chance, surtout en ce qui concerne les harkis. Les harkis، واحد ما يغلطكم. اي حركي اللي يفتش على déclaration لازم يتصل ب la sous-direction de l'accès à la nationalité française. والسلام عليكم. N'oubliez pas تنتشروا هاد la vidéo هادي في les différents réseaux sociaux باش ما تزيدوش تتكلحوا. والشيء اللي راني قاعد نحكي فيه، c'est valable pour l'Algérie, c'est valable pour le Maroc, c'est valable pour tous les pays qui étaient sous tutelle française, soit protectorat, soit occupation française. Et bon courage à tous.